بونجور تو الموند. اليوم حنديرو دي كوكيز او شوكولا. عندي 150 غرام فارينه، عندي ان باكي لوفور شيميك، عندي 125 غرام لا مارغارين رامولي ومام طون خدمتها شويه بالباتور باش نضع اون كريم. عندي ان نوف، هنا عندي الشوكولا قطعتها كونكاسيه وشوكولا نوارا، وهنا عندي لي بيبيت دو شوكولا، وهنا عندي اون كويير ا ديسير، اون كويير ا ديسير. عندي لو كاكاو مارون ولو كاكاو نوار. شوفوا علاش استعملت لو كاكاو نوار باش يجيكم لا كولور تاع لي كوكيز كيما يتباعوا برا بيان سور. وهنا عندي سكر سموله. الوغ شوفوا دابور ندير لا لوفور مع لا فارين. ونحط لو كاكاو تاعي قلنا مارون ولو كاكاو نوار بيان سور لازم نصيروها. نخلطوا لو ميلونج تاعنا وبيان سور راني دايره بانسي سالا. شوفوا في لي غاتو سيك تاعي توجور ندير في لا فارين بانسي سالا، اون سي جامي ننسى ما نقولها لكمش. ديروا في بالكم في صندوق الوصف نحط لكم لي زانغريديون. توجور نقول لكم لي غاتو سيك تاعكم خدموهم بلي كريماج. نحط السكر، نحبط في لي باروا، وبيان سور هنا نزيد لها نزيدو ان نوف ونخدمو لو كريماج تاعنا. فوالا هنايا سي بون، ما نستعملش لو باتور، لو كريماج تاعنا الي بيان فيا. شوفوا تشبه لا كريم او بور. فوالا دوك هنايا نحط لها لا فارين، لا فارين صغيره بيان سور. قلنا فارينه والكاكاو بانسي سال. نخلطوا لي ميلونج تاعنا. فوالا هنايا نزيدو لي كونكاسي تاعنا، قلنا 50 غرام شوكولا كونكاسي. ونخلطوا لو ميلونج. فوالا لو ميلونج تاعنا راه واجد. دوكا شوفوا لازم نخليها تريح 10 مينوت باش نقدر نتحكم فيها. الوغ دوك نخليها تريح ونعاود نولي لكم ان شاء الله. فوالا عندنا ولينا ليكم. شوفوا خليتها تريح 10 مينوت قلت لكم باش نقدروا نتحكموا فيها كي نخدموها. نشمخ شويه يديا في الماء، ماشي نتشخشخوا بالماء، نشمخ برك شويه باش نقدر نرفد لابول تاعي باش ما تلصقش. فوالا نديرو اون بول تاع 25 غرام هكذاك. فوالا ونحطها في البلاطو. البلاطو ديرو بابي كليسون، لازم ديرو بابي كليسون اوبليغاتوار باش لي كوكيز تاعكم ما يلصقوش في البلاطو باسكو فيهم لو شوكولا. نشمخ توجور يديا ما تلصقش لاباط في يدي. ونديرو سيباراسيون. نعرفوا لي كوكيز يتلقوا لوحديهم. هايدو نحطو لي بيبيت دو شوكولا.
لي كوكيز تاعنا يولو غورمون دو شوكولا. فوالا ندير توجور يديا في الماء ونفت فيها من لاباط وندير اون بول نابلاطيها في البلاطو. فوالا دوك نكملهم كامل نعمل لو بلاطو تاعي. Voilà, donc bien sûr j'ai préchauffé le four 180 degrés. شوفوا le temps de cuisson 15 minutes. ضربوا عليها الطبله غير تمسوها من الفوق تسيبوها ناشفه سي بون. نحوا لي كوكيز تاعكم باسكو هما يجوكم كروكم من الفوق وطريين لداخل. الوغ دوك انا ندخلهم من الفوق 15 minutes نضرب عليهم طله. ولا شفتهم ناشفين سي بون نجبدهم. ولا شفتهم مازال ما نشفوليش نزيد لهم 5 minutes. لو تو يقدر يلحق حتى 20 minutes. واللي قعدوني نديرهم في ان اوتر بلاطو. فوالا ولينا ليكم شوفوا لي كوكيز تاعنا يا دو بريفيرونس خلوهم حتى يبردوا باسكو هما هكذا يكونوا طريين بزاف طريين. شوفوا انا شدوا لي طون دو كويسون 15 مينوت. انا غير توشيت لا سيرفاس تاع نشفت لي صابون نحيتهم. وحكمت وحده قطعتها. شوفوا كيفاش يجي. شوفوا يجوا معلكين لداخل يجوا كروكون من الفوق ويجوا معلكين لداخل يجوا بزاف بنان هاد لي كوكيز. فوالا هذه هي لا روسيت دوجوردي اللي درناها معكم لي كوكيز au chocolat. J'espère عجبتكم la recette d'aujourd'hui. Dès le toujours j'aime باش يجيكم جديد. À la prochaine.